amis كي دايرين لاباس عليكم جيسبر كراكم مزيان اليوم كتلاقاو فيديو جديده على القناه وين فيديو اللي كتعجبكم بزاف لحقاش اليوم فاينالي غادي نتلاقاو بوغ ان اول شيئين الوغ جو ليس فوار كرتونه قدي وحق الله الا قدي الكرتونه تالمون الي غراند جو مو سوي لاشي في شيئين كانوا بلوس لي سولد وفرانشمون هاد المره الا كلشي جاني مزيان ولا كاليتي كانت كيما الصور وكيما داكشي اللي كانوا موريين في لابليكاسيون فرانشمون شيئين chapeau. La حقاش شنقول لكم جيتي فريمون agréablement surprise de la collection جديده ديال شيئين et de l'improvements ديالهم لحقاش فريمون لقيت دي بيس زوينين تري يونيك اللي ما عمري ما شفت اير اي دوكو خديتهم اي با سي بارتي غادي نوريكم شنو شريت هاد المره اي اوسي غادي نوريكم لي زارتيكل بورتي بيان سور لي زارتيكل اللي جاو قدي اللي جاوني مزيانين اكسيتيرا سي بارتي سان اتاندر ندوزو ديريكتومون لو اول وان كور دو روت ما تنساوش تخلي لي ان بتي لايك وشارك القناه لا اول مره تحيو على الفيديو ديالي ومازال ما شاركتوش دونك سي بارتي لو اول شيئين 1 2 3 ليتس جو الوغ كوم جو زي دير خديت بزاف تاع الحوايج اي اول واحد غادي نمشيو باغ اوردر اول واحد بس سي ان شابو جو فولي ترو عرفتوني انا كيعجبوني لي شابو مي ماشي كلشي كيجي معايا ماشي كاع الانواع تاع لي شابو كيجيو معايا دونك هذا شفتو في لو سيت ديالهم عجبني بزاف وزعما قلت ناخذو رخيص دو توت لي مانيير حتى لا ما جانيش او بير دي كا با كيبقى رخيص خديتو بشي 13 دولار ولا شي بحال هكا يكوتي فريمون بو شير اي لا كاليتي ديالو بدا قلت محال واش غيوصل مزيان غيوصل كله مخربق مي ها نتوما كيفاش وصل بحال هكا بيان سور كان فواحد الميكان حيتها ليه كتسمعوا قاص واحد شي قاص on dirait c'est du carton et franchement je sais pas vous mais je kiffe trop je sais que les chapeaux بزاف الناس كيقولوا لي ما كيجيوش معايا مي انا je me trouve trop canon بهم je sais pas vous mais دو المهم انا je trouve que ça me va trop bien j'aime trop les chapeaux surtout هاد الستيل هذا اللي حتى واحد في البيج que j'aime beaucoup كل عام كنبداو نلبسو et ouais un petit chapeau super classe super chic et super tendance من عند شيئين de la petite bande هنايا franchement j'aime trop. Juste après j'ai des bérets toujours les chapeaux j'ai des bérets donc les bérets là, franchement c'est une tendance que j'ai adoré فاش خرجات et كل عام j'en prends plusieurs couleurs donc j'ai le blanc parce que j'ai en fait هذا c'est du écru parce que عندي بيض وكتبغى واحد البلون بيج داكشي علاش خديت هذا انا كاع مي بيغي تقريبا خديتهم من عند شيئين وحدنا خديتهم من عند زارا اي فريمون تصيدت في ديال زارا فريمون ديال شيئين صدق احسن من ديال زارا بور فو دير فريمون التجربه بور فو مونطري ها هذا كيفاش كيجي جاي هكايا اون لين سوبر جولي خديت لو ميم في الكحل بلا ما نحلهم لكم بجوج ها هذا لو نوار اي هذا لو بلون نلبسو باش تشوفوا كيفاش كيجي اوب اي فوالا هذا ملبوس كيفاش كيجي je sais pas moi j'aime beaucoup je trouve ça trop chic et هكايا مع البرد راكم عارفه في كندا عارفين في كندا il fait trop froid وما كيعجبنيش ندير لي بوني je trouve que ça me va pas du tout et je cherche des alternatives زوينين chic داكشي علاش خديت لي بيري et vraiment سخان راه vraiment les bérets ديال شيئين foncez les yeux fermés la qualité ديالهم vraiment واعره قلت لكم ديال شيئين صدقوني احسن من ديال زارا pour vous dire le petit béret blanc trop جولي ان شاء الله نخرج ندير شي تصويره به في الثلج ان شاء الله الا لقيت اللي يصورني يلا ندوزو لو بروشين ارتيكل الوغ كيس كون هنايا Alors انا بعدا je découvre en même temps que vous لحقاش هاد لا كوموند je l'ai fait il y a 3 semaines il y a 2 semaines باش وصلت donc نسيت un peu شنو كنت خديت exactement ouais c'est bon et bien sûr فاش كنشوف لي زارتيكل كنعقل alors هادي magnifique هادي فريمون سي قلت لكم في الاول بلي لقيت عندهم دي زارتيكل اللي ما عمري شفت ايور فريمون دي زارتيكل اوريجينو هادي اون في بارتي الوغ هادي اون فيت سي اون شوميز دابا سي لا غروس توندونس ديال لي شوميز باش تعرفوا لي شوميز راه جايين اون فورس شوميز افيك جيلي شوميز افيك ان بتي تروك ان كوير لي شوميز سي لا غروس توندونس دونك خديت هادي اون فيت سي اون شوميز افيك ان جور دو جيلي اون نوار بحال هكا جايه trop belle vraiment هادي كنتصورها ندير ان توتال لوك كوير et je vais casser نسبة لا شوميز غنلبسها هي avec des leggings en cuir des bottines en cuir وندير سميطه غادي فريمون انا هادي كيفاش كنتصورها جو سوي سيغ غادي زوينه ان شاء الله غادي تشوفوها مقيسه الا جاتني دونك فوالا هادي كيفاش دايره اون سيميلي كوير دايره هكا دونك هادي سيتي اون تاي اونيك مي كتبان ليا كوميم شويه عريضه دونك سافا اي فوالا ان شاء الله تشوفوها ملبوسه franchement la qualité de la chemise elle est vraiment trop jolie j'aime beaucoup alors juste après هذا je sais ce que c'est عرفتي كنشوف دابا l'article كنتفكر le coup de cœur اللي جاني عليه فاش شفتو في l'application et du coup c'est un pyjama mout
en peluche. هذا juste après غنمشي ندوش وغنلبسو باش نتفوكس في الدار. فريمون دابا on est en lockdown guys. فريمون هاد الحوايج كاملين اللي كنشري راه اصلا ما غاديش نلبسهم. مي انا كوميم عندي انستغرام يوتيوب ايتو كنقدر نلبس شي شويه حوايج باش كنكون كنصور. مي فريمون treat yourself بلي بيجاما زوينين. دونك خديت هذا ان فيت هاودي كيفاش كيجي ان ديباردور بحال une brassière pour la maison هكايا موت كوم جيم دير هكايا شويه بولوش بيضاء سخونه. واخا حنايا صراحه يقدر يجيني الصوت بها حيت حنا في كندا عندنا دجور شوفي سا غير نافا مع المغرب عندنا دجور شوفي. دونك داكشي علاش ديما كتشوفوني في ديباردور وتيشيرت في انستغرام كتقولوا لي نهيله واش ما فيكش البرد. لا لحقاش الدار شوفي. اي دوكو با لو بونطالون حتى هو اون موت هكا ترو جولي صراحه. لا كاليتي زوينه. كنت خايفه تكون ديك لا موت شويه حرشه موفيس كاليتي ولكن فريمون لا كاليتي ديالو زوينه. دونك هذا فريمون il vaut le coup. je suis sûre que la taille ça va aller. هذا بيان سور ما غاديش نقيسو لكم. مي فوالا ان سوبر بو بيجاما فريمون شي عندهم لي بيجاما زوينين. بالتجربه عقلتو من شحال هذيك كنت كندير لكم لي اول وكنوريكم لي بيجاما ديالهم كيصدقوا زوينين وخاصين. الوغ هذا ان فيت سي ان او. الوغ كيفاش نوريكم. وي فوالا. الوغ هذا سي ان او بلو اللي كيجي هكا كروازي من هنا الكتيفات عريانين اي كوم سا. vous savez quoi نمشي نقيسو ونجي. سي بارتي. Et voilà, alors je sais pas vous, هكا la caméra vraiment زوين mais je sais pas واش نقدر نخرج بيه شي نهار honnêtement parce qu'il est vraiment très chelou. هكا من الفوق c'est joli mais نعم je sais pas. غنخلي هذا pour les vidéos et tout parce que je trouve que c'est très chic et super sympa هكا mais bof vraiment la qualité bof. Alors prochain article هذا la couleur ديالو vraiment زوينه وجات مع لي بوكل d'oreilles ديالي. Alors, هذا c'est quoi? En fait c'est un pull en satin soie واحد la matière super jolie super classe. Alors هذا كيفاش كيجي بحال هكا بلو بتي كول هكا طالع comme ça super sympa زوين. la qualité ديالو en fait شويه كيبان داك سي لو satin peu cheap حيت في لو toucher il est pas très bien. زعما ما عرفت il est un peu bizarre في لو toucher. غادي نصبنو حيت ديما كيكونوا دي ماتير بحال هكا من شيئين دي فوا كنصبونهم سا باس. دونك ان شاء الله هذا غادي نصبنو اي جو فوز فري ان روتور سيغمون سور انستغرام. اصلا تشوفوني لابساه هي لبسو عرفوني راه سا باس. مي هكا فرانشمون جو بو با لو بورتي باسكو جو سي كو سا با مديرونجي لا ماتير. مي فريمون فاش كيكونوا هكا دي تروك ان ساتان سورتو كنت كناخذ لي بيجاما ان ساتان من شيئين لو ساتان ديالهم بون سيتي بيجاما فريمون با شير. vous attendez pas du vrai satin mais كيكون شويه سينثيتيك اي اون فوا كنصبنهم كيخرجوا ما كيبقاوش ان بو بيزار في لو توشي كيبقاو هكا بحال كنزز لك في يديك. جيم با دو تو ديك لا سونساسيون مي فاش كيتصبن كتمشي. Alors le prochain article, je sais ce que c'est un col roulé basique de chez Basique. Alors قلت لكم داك النهار vraiment les basiques ديالي انايا اللي كيعجبوني سي زارا اي شين. مي شين فيت اتونسيون ديما شوفوا لا كومبوزيسيون ديال هذا باش تشوفوا بوليستر داكشي هربوا وشوفوا اوسي لي زافي تاع لي كليونت. ديما شين باش ما تصيدوش في لي طاي باش ما تصيدوش حتى في لي موديل باسكو دي فوا الحاجه كتعجبنا في التصويره ولكن فاش كتوصلنا صنا غير نافا مع التصويره. داكشي علاش ديما قبل ما ندوزو لا كوموند ديالكم هبطوا لي كومونتير وشوفوا الناس كومون ils ont reçu داك l'article واش عجبهم واش ما عجبهمش كيجيهم بورتي اكسيتيرا باسكو هادشي كيعجبني في شي بزاف ديال الناس واش كيشريو كيصوروا راسهم وكيبارطاجيو. دونك خديت هاد لو كول رولي هذا واعر الصراحه. بون هذا ما كاينلاش نقيسو لكم فورسيمون واعر. سي لا ميم كاليتي كو زارا. جيم بوكو فيه في الكميمات هكايا لي بوطون très joli honnêtement. ما عندي ما نقول. il est très doux, on dirait du cachemire. Je sais que c'est pas du cachemire mais on dirait vraiment du cachemire et ouais super sympa. عندي في الكحل وفي البيض وما كانش عندي هكايا في البيج باسكو هذا سي فريمون دو بيج. je pense que راه كتبان لكم اللون ديالو مزيان et honnêtement rien à dire. coup de cœur. Alors ça je sais ce que c'est. Alors هذا ça fait partie des tendances اللي خرجوا هاد العام c'est les gilets en laine. خرجت en fait ديك la tendance ديال la chemise avec le gilet اسمهم dad je sais pas quoi. c'est بحال دوك لي جيلي اللي كانوا كيلبسوا بواتنا سبي لونطون et كيجيو هكا oversize. دونك انا مازال كنقلب على une robe chemise مازال j'en ai pas trouvé كاع اللي كنكوموندي كيوصلني للدار كنلقاه il est transparent c'est pas داك التوب تاع الشميز الغليظه. دونك شريت en attendant la robe le gilet. donc le gilet se présente بحال هكذايا انتما كتشوفوا. داير خديت اون شوميز بلانش اللي غنلبس من تحت منه مي با طون كو روب غير شوميز. دونك هذا لو جيلي خديتو في هاد
le marron beige بحال trop joli, oversize. Vraiment c'est une jolie tendance. Solo هذا avec une robe chemise, des bas mousse, une paire de bottines طالعة شوية في هاد la couleur هادي كامل, un petit sac pépite. Vraiment super chic et super tendance. Et tu sais la couleur هادي حقات le camel un peu, c'est très tendance هاد l'année. هو البيج. Alors, prochain article, شنو عندنا هنايا؟ C'est quoi ça? Ah, c'est une jupe. J'ai pas commandé ça. Ça a غلط. J'ai pas commandé ça, d'ailleurs, une jupe. Bon, c'est que une jupe un peu patineuse, بحال هكا. Tube شوية rigide. Bon, je l'ai pas commandé, mais merci Shein. Je sais même pas si la taille غادي تجيني la jupe S. S38, je pense pas. Une jupe noire, mais Shein, je pense cadeau. Merci. Mais c'est pas moi qui l'ai commandé, donc on va passer directement au prochain article. Il y a la chemise blanche, les comme j'ai commandé. Donc je trouve la qualité qui fait ce d'ailleurs. Qualité que j'aime pas. Je dis que la qualité ديال بحال الطابليات تاع المدرسة رقيقين cheap. C'est exactement la même. C'est qualité voilà ou transparence. C'est comme مشكل vraiment transparence. ما واخديتها M. Mais زعما تجي شويه كبيبره على داك لو جيلي. جو بونس كو مع لو جيلي وين نقدر نلبسها باسكو غادي تغطى ما غيبانش بزاف التيسو ديالها كيفاش داير. مي سي ان تيسو فحال ديال الطابليات شويه ساتيني كيبان تشيب, كيبان سي با د لا بون كاليتي. هادي سي ان فلوب, فريمون سي ان فلوب. اي واخا هادي كانوا بزاف ديال الناس شاكرينها, دابا جو بونس كو غير لا كاليتي ما كتناسبنيش. مي بون سي با غراف. خديتها على ود اوسي هاد لي بوطون باسكو انا كيما قلت لكم خديت على ود لو جيلي, وبالعاني خديت لي بوطون هكايا سي لا ميم كولور بور ماتشي واحد شي شويه avec un petit slim en cuir, des petites bottines, le sac, manteau et pareil pour aller au boulot. Inch'Allah باش يحلوا لينا الكوفيد. alors شنو هذا سي ان او غلطوا ليا في لا كولور. je suis dégoûtée. Je suis dégoûtée parce que هذا vraiment كان جاني عليه un coup de cœur et غلطوا في la couleur. En fait هذا c'est un petit pull هكا noir وفي les manches en fait جايين هكا شويه بوفونت و c'est des manches chemise بالماتير تاع لا chemise. انا داك اللي كومونديت كانوا لي manches ديالو بويض, du coup ça faisait داك le contraste noir les manches blanches وهنايا du noir عاوتاني. c'était trop chic. هنا بس ça fait juste un truc noir simple. هذا je pense غادي نربطو ليهم parce que vraiment غلطوا ليا في la couleur et هكا ما c'est pas que j'aime pas, il est joli mais c'est pas du tout ce que j'ai commandé. دايره شي حاجه j'aime pas, je sais que الغلط كيقدر يوقع مي شحال je suis déçue فاش كنكون كنتسنى شي حاجه فريمون هذيك الحاجه خديتها بالشهوه وما كتوصلنيش. مي بون سي با غراف. غندوزو دابا لواحد لارتيكل اللي حتى هو شهوه منه. عرفتو فريمون كون جو لي فيو قلت او ماي جاد هذا غادي يمشي, هذا غادي يجي معايا. هذا هو اللي لارتيكل اللي قلت لكم او ماي جاد ام سو اكسايتد. هذا فريمون واعر. هذا سي لو ميم شفتو زارا لا ميم بياس. جو بونس راه يقدروا الناس يشهدوا, الناس اللي كيشوفوا بزاف لي كوليكسيون زارا لو ميم في زارا والو ما قدرتش نطيح على لا طاي ديالي باسكو هاد لارتيكل هنا طار فريمون طار. جو في مي اشا سور لابليكاسيون طار vraiment la taille tarte et du coup bah tada شوفوا شحال واعره. en fait هادي c'est une tunique, c'est pas une robe, c'est une tunique chemise شويه طويله. دونك هادي en fait pour الناس المحجبين كي كتقول غير تستيلي بايجي اش كاش فيس. pour المحجبات vraiment ça va passer bien sûr là. elle est très décolletée, غتلبسها avec un débardeur ضروري. mais c'est fait pour et elle est trop chic. donc هاي ديال الفابريك ديالها كيفاش داير. هذا هو الموتيف اي جاي هذا التحت ديالها بحال انفيرسي. شفتوا هنايا دو نوار وعاد فوقو هذا بس لي مانيير غيبان اكثر ملبوس. دونك خليكم افيك لانسير ديالو هو ملبوس. مي فرانشمون j'aime beaucoup هذا. شوفوا le tissu. on dirait pas vraiment, on dirait pas du tout un article Shein اللي شريت بكلكو دولار seulement. كيبان فريمون حتى لا ماتيير حتى لو تيسيو on dirait de la soie. فريمون هذا نحلف عليه سي دو زارا ولا سي دو مونغو ولا فريمون l'article واعر. Gros coup de cœur. هذا avec un petit pantalon عاوتاني noir. هذا avec des talons parce que super chic. Un sac, des accessoires dorés.
pépite. Alors, je pense que là, comme Affinine, j'aime trop les robes de chambre, donc les petits peignoirs en soi, j'en porte tout le temps sur Instagram et toutes les stories. Et du coup, j'ai décidé le rose gold pour un shooting, je vous en dirai pas plus. Mais كان خاصني واحد كان خاصني plusieurs في الروز gold. Et خديت هذا الأول pour tester نشوف لا كاليتي كيفاش دايرة باش إلا عجبني نكوموندي. لا كاليتي واعرة باش إلا عجبني نكوموندي pour le reste de l'équipe. Il est vraiment trop joli. هكا في الروز جولد. Je pense راكم غادي تعرفوا ديال الشوتينغ مي بون je vais pas en parler parce que مازال بعيد شي شويه فريمون مازال بعيد quelques mois. Et لي مانش بحال هكا دابا غادي نشنو نغلبسو في الدار اي تشوفوهم البوز ديما في انستغرام. Et ouais, très joli haka, rose gold magnifique, bien sûr, بالسميطه ديالو. هذا خديته ب une vingtaine de dollars. Le prix n'était pas très رخيص. مي صراحه worth it باسكو كون جيت ناخذو من ايتام ولا من عند فيكتوريا سيكريت ولا فريمون اون مارك اللي كدير هادو كنت غنخلصو مينيموم واحد 80 دولار هي 500 600 درهم بحال هكا مينيموم. الوغ كو هذا جو لي بايي 80 دولار 20 دولار كنديان هي واحد 150 درهم جو بونس حاجه بحال هكا مي فريمون كانون. حتى هذا جو سي سكو سي راني عقلت هذه سي اون بوتيت روب اون ماي. حنا عارفين دابا سي ليفير اي انا جيم بوكو هاد لي بتيت روب بحال هكا. جون اي با بوكو. عندي وحده في البيج كانت عندي وحده في الغوز معرفتش فين هي. يجيو كنت باغا في الكحل باسكو سي ان بازيك يعجبوني بزاف هادو. ان فيت هاد لي روب بول كتلبسوهم مع لي كويسارد كيجيو واعرين بزاف. وهادي فريمون تصورتها دونك هادي سي اون روب اون لين. جيسبيغ غير ما تجينيش طويله بزاف لاخاطش عرفتوني انا راه فيا متر 50 راني قصيره بزاف. جيسبيغ غير ما تجينيش طويله. او بيغ داكا كاع جاتني طويله نخبيها لماما مي سينون فوالا كتجي هكايا كول روليت تخيلتي مع داك البتي شابو ديال القبيله. اي ديكو فوالا صراحه زوينه لا ماتيغ ديالها زوينه ما فيهاش ريحه السينثيتيك زوينه غير نادير حتى ديال خديتها بشي 11 دولار ولا شي حاجه بحال هكا. لا فريمون با كوتي شير. غادي ندوزو لو بروشين ارتيكل. دونك هذا اون فيت هذا عرفت سكو سي سي ان بول روب سي ان بول تونيك dans le même esprit ديال هذاك اللي قلت لكم داك لو بول الكحل اللي قلت لكم كومونديتو بلي مانش بيضين. هذا سي لو ميم غير هانتوما شفتو كحل هكا بلي مانش بيضين غير هذا زايده ليه ان فيت لو تيسو نازل من التحت جاي هكا بحال ان بول بحال ان جيلي لبستوه من فوق اون شوميز. هذا حتى هو افيك ان ليغين ان كوير دي طالون غير دي بوتين لي دوك لي كومبات بوتس ديالي. جيم ترو هاد لو جور دو بول لاخاطش فوالا سي اون سول بياس اللي كتبان ترو سوفيستيكي كتبان بحال vous avez fait d'effort في الفيستيمونتير كيبان فريمون بحال ان جيلي لبستو فوق اون شوميز اي تو vous avez bien ستايلي لا توني ديالكم. فرانشمون جيم بوكو لو تيسو كيما كيعجبني هكا اكستنسيبل. هادي لا شوميز هي كيما كتعجبني انا الثوب غليظ في لا شوميز نحس بها ماشي بحال الاخرى بحال الطابليه. هادي فريمون جيم بوكو جيم بيان كان سي ريجيد بحال هكا اي لي مانش بوفونت trop canon. Franchement هذا rien à dire, gros coup de cœur. Je sais pas ce que c'est. Après là c'est un pyjama. Alors ah ouais, ça c'est un pyjama mais ok, ça ne ressemblait absolument pas à ça sur le site. Ou باليتشي كبيره ويلي شات لا taille unique. D'accord. Bon bref, c'est un peu rose. شوفوا الكول قداش الكول قدي قد لي اونش ديالي هكا روز هكا سخون بحال بولير لو تيسو بولير et le short ديالو donc comme ça pyjama. Mais le truc c'est que c'est pas ce que j'ai commandé لحقاش انايا بعدا ما كومونديتوش هكايا بولير باسكو ça sert à rien je pense de commander du polaire avec un short. Commandé tissu matelassé ماشي matelassé commandé un tissu côtelé donc ça n'a rien à voir مع هادشي. تا لا طاي جاتني ترو كبيره alors que كاتبين طاي اونيك مي شوفوا باطو هذا ماشي كول un peu déçu. هانتوما كيما شفتوا بون راه سالينا بعدا كيما شفتوا فريمون شيئين نتوما وزهركم. انا راه جو في با de la pub ni quoi que ce soit vraiment دي ما في مي اول جو vous partage mon avis sincère et honnête c'est-à-dire حاجه اللي عجبتني حاجه اللي ما عجبتنيش. et avec شيئين راه غنبقى كنكوموندي من عندهم باسكو صراحه جو سوي satisfaite even if بزاف ديال لي زارتيكل ما جاونيش ولكن pour le prix
ça vaut la peine de commander حيت كيما وحدين ما جاونيش بزاف جاوني وعجبوني وكون جيت نكومونديهم في دوطخ ستيل في دوطخ سيت بلوتو ستيل H&M, Zara, etc. j'allais payer le double, avoir même des fois le triple ديال le prix. Mais عاوتاني Shein بحال ولا ربحة, c'est soit كيما شفتو tu es satisfaite soit là بحال دابا je pense que في هاد البيجاما j'avais pas trop checké les commentaires ولا y'en avait pas et du coup تصيدت داكشي علاش نتوما باش ما تصيدوش au maximum مادام ne faites pas de folie c'est-à-dire ماشي ديك الساعه كتخشيو في البانيي تباسيو لا كوموند انا ديما كنخشي في البانيي كنخليه plusieurs jours كنفكر كنعاود ندخل نشوف لي كومونتير نعاود ندخل نشوف لي فوتو ديال الناس اكسيتيرا بور كومباري et ديما فيت سا ديما شوفوا الناس كيقولوا على داك هذا قراو شنو كيكتبوا واش you need to size up ولا size down parce que des fois كيكون sa taille grand la sa taille petit donc باش تعرف انت واش تاخذ une taille de plus ولا une taille de moins شوف les commentaires. Pour la qualité ديال les trucs aussi حيتاش كيما شفتوا بحال دابا البيجاما ça n'a rien à voir مع la photo داكشي علاش il est important de checker à chaque fois les commentaires ديال الناس باش ما نتصيدوش. Donc voilà, il faut aussi savoir que d'abord en période de confinement et de Covid vu que وقع الربالة في les transports, il y a des avions qui sont cancellés à chaque fois etc. Bah il faut s'attendre à un transport beaucoup plus long. Là كيموال بحال دابا في الكندا normalement من Shein je reçois ma commande en 4 jours. في المغرب c'était 2 semaines. Donc d'abord faut je pense s'attendre à minimum un mois et demi et aussi s'attendre à داكشي وحل في الديوانة parce que vraiment دابا مع الكوفيد وقع الروينة في tout ce qui est livraison, shipping etc. Donc voilà, il faut être patient. Il a que sur barre de Shein mais actuellement je vous dis vraiment ça vaut le coup. Anna, je suis la majorité du temps très satisfaite et d'abord الحاجة اللي ما جاتنيش tout simplement je peux leur envoyer le politique de retour qui est sur le site et du coup bah voilà les avions. Il a بغيتو تشريو من السيت شي خاصكم une carte internationale bien sûr كتخدم من عند البنكة c'est très facile. Donc voilà, j'espère vraiment ان هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم تكونوا لو سوقيته زوينه معايا. انا جو في دي énormes bisous, لايكيو شجعوني بلي لايك ديالكم شجعوني بلي كومونتير ديالكم وانا je vous dis à très bientôt inchallah pour une nouvelle vidéo هنا في la chaîne. Je vous aime fort, bisous.